سلام سلام، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة. انا بخير والحمد لله، وانتوما راكم ملاح، راكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اللي راهي تشوف فيا دوكا هكا ودخلت في اليوتيوب وراهي تشوف وجزت على قناتي، ما تبخلش عليا بال partage وما تبخلش عليا بهذاك ال j'aime الشباب اللي كيما نتوما، وما تنساوش حبيباتي تابونيو معايا، ماشي خسارة في الشاف ياقوت. كيما كنتو تشوفوا اليوم البنات، نبداو على بركة الله ونصلوا على سيدنا النبي عليه افضل الصلوات. البنات اليوم حبيت ندير لكم كبده مشرمله. بزاف اللي يحبوا الكبده المشرمله، ولكن لا غالب راهي غالية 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 غالية، واش نقول لكم، ولكن لا غالب لازمنا ناكلو. ماشي كي غالية كيما قال الواحد ما لازمش ناكلو، خاطره في الزمن كيما قال واحد يقلش روحو هكذايا. دوكا جاي رمضان، هاد الاطباق درتهم لكم رمضان، ان شاء الله يا ربي تاخدوها بعين الاعتبار وديروا كيما هي. كيما شفتوني البنات عندي طريف كبده، كيما شفتوا البنات غسلته ونشفتو وقطعته كما الصورة راهي قدامكم واضحة، يعني جدا واضحة. قطعتها الى قطع صغيرة. هنا نوليو المقادير تاعنا. كما كنتو تشوفوا عندي حوالي 3 سنينات تاع الثوم، عندي الملح درتهم في الكسكاس، درت القزبر البنات، ودرت شوية كمون والكرويه وفلفل اسود والفلفل الاحمر. دوك تشوفوني واش ندير به. كما شفتوني البنات ندكهم بالمهرس. هنا كاين اللي يزيد هذاك فلفل دريس البنات، حوالي ملعقة تاع زيت زيتون، ندرسهم مليح. هذه هي الدرسه. على بالكم الكبده تحب الكروية bien sûr، درت لها الكروية والكمون كما قلت لكم، وشوية قزبر bien sûr، مغرفه صغيرة. انا ما نحبش les épices بزاف البنات، ما نكثرش toujours، ما نكثرش كما تشوفوا بزاف في الاطباق تاعي ما نكثرش بزاف les épices، mais نديرو les épices، ماشي ما نديروش، mais ماشي كمية كبيرة. كيما يقول لك إن زاد الشيء عن حده انقلب الى ضده، ما نكثروش بزاف باش ما تجيناش هذيك المرورية، فهمتوني. هنا في مقلاة كيما شفتوني جبت المقلاة تاعي، واش عندكم المقلاة؟ حوالي 4 معالق تاع زيت الزيتون، اللي ما عندهاش bien sûr دير زيت المائدة عادي. رميت لها هنا قريصه ملح، parce que كنت درت الملح déjà في الدرسه، وزدت شوية فلفل اسود، et voilà، ونديرهم يتقلاو على نار البنات. هنا النار ما نقويولهاش parce que هذه كبده رانا نقلو فيها، نديرو نار عادي ونقلبوها كيما تشوفوا فيها، نقليها مليح. كيما قلت لكم البنات الكبده راهي غالية، ولكن الكبده تانية مفيدة لجسم الانسان، مين داك هكذا نتفكروها. او جاي رمضان ان شاء الله، ان شاء الله ربي كيما يقول لك يرحمنا برحمته ان شاء الله. كل حاجة كيما يقول لك ما تقعديش تخمي تقولي دوك انا ما نقدرش نشري الكبده، ما لازمنيش نسيو الاطباق، لازمنا لا غالب هذه الدنيا تمشي هكذا. خطره نشرو كبده، خطره نشرو الدجاج، ناكلو غير دجاج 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 بزاف تانيك على جسم الانسان. ينوع شوية comme الانسان malgré ما عندكش اختي، على بالي يا حليلكم كاين اللي شهار، كاين كل واحد كل وحده والظرف ديالها كيما قاشي الواحد، ولكن الله غالب الله غالب نقتصدو كيما يقول لك، وربي هو اللي يسلكها، فهمتوني. كي تنوي الحاجة المليحه لوليداتك تفرحي وليداتك، وربي jamais ما يخلي عبدو. وصدقوني ربي دائما يبارك في الحاجة القليلة، والله غير ربي دائما يبارك في هذيك الحاجة القليلة يا خياتي العزاز. ما تبخلوش على رواحتيكم، فهمتوني. هكا من داك الانسان يدير هكذا ميزانية كيما يقولوها، يعرف كيفاش يقتصد مع نفسه. خطره نشرو شوية سردين، خطره شوية كبده، خطره شوية لحم، هادو كاع اصلا هما ما مش صحيين 100%، ولكن خطرات على خطرات هكذا الانسان يتفكر وليداتو، فهمتوني. ماشي شرط tout le temps ولا ماشي حب يقول لي راهي طيب في الكبده راهي عندها دراهم ولا، mais الانسان هكذا يتفكر كيما يقول، كيما قلت لكم انا خطرات على خطرات هكذا الواحد يزهي وليداتو. طريقه كيما شفتوها البنات هاي قدامكم، حطيت هذيك الدرسه، حطيت bon بعد ما قلينا هذيك الكبده هذيك نحيناها، عاودنا رجعنا في المقله ديالنا، زدت لها مغرفه ولا زوج تاع الزيت، ما كثروش الزيت، دائما ندير بزيت الزيتون، واللي ما عندهاش كيما قلت لكم هذه طريقه تولي ليكم نتوما، كل واحد والمقدور ديالو. درت لها هذيك الدرسه، زدت لها هذه، وزدت لها مغرفه تاع طماطم، وزدت لها bien sûr كيما شفتوني فلفل هذاك الاحمر، فلفل عكاري bien sûr. وقليتهم مليح ورجعت الكبده هذيك ديالي. وهاي الكبده تاعنا راهي جاهزة كيما شفتوها، رميت عليها شوية حشيش ماشي معدنوس البنات، حشيش. والكبده تاعنا راهي تشهي، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. نتمنى من كل قلبي تجربوا هذه الوصفة الجميلة، وهذه نتكلوا على ربي، وربي هو كلش وربي هو الرزاق. وان شاء الله انا درتها لكم من رمضان ان شاء الله. نتمنى تجربوا هذه الطريقة سهلة، هذه طريقه عاصميه يقولوا لها الكبده مشرمله، نعصروا لها عصيره قارص هكذا الله الله بالطبع. واش نقول لكم، واحد البنه ولا اروع. هذه غير ما ندوقوا برك، ماشي ناكلوا باش نشبعوا البنات كيما قاشي الواحد. mais في رمضان مليحة للجسم ديالنا، فهمتوني؟ من داك هكا في رمضان نديروها هكا. وهذه هي، نتمنى تعجبكم الطريقة. هذه طريقه صحيحه في العاصمة نطيبوها حنا هكذا في Alger، وبزاف بنينه بنه بنه. نتمنى تكون تجربوها وتعجبكم الوصفة، ونقول لكم الى اللقاء، bye bye.